هيا هيا يمشي يمشي شوي. يوسف يوسف شوية. هون بالله خلينا شوية. يوسف خلينا شوية. Bien sûr 3 points مهمين برشا بالنسبة لنا احنا. نلعبوا contre adversaire مهم برشا، معناها concurrent direct بالنسبة لنا احنا للترشح. Alors 3 نقاط مهمين ما لهم الا بداية ان شاء الله تكون موفقة. مقابلات الزوز اللي مازالوا باش يكونوا اصعب من هكا. نعرفوا اليوم لقينا adversaire زاد صعيب ولقيناه خطير sur les côtés اللي قلقنا برشا، mais bravo معناها défensivement خدمنا بالكدا وكنا compacts وكنا قراب لبعضنا، وال plus important الفرص اللي جاتنا استغليناهم وسجلنا زوز اهداف الحمد لله. ايمن، بقية المشوار في الكان؟ On va faire tout ان شاء الله باش نركزوا ماتش من بعد ماتش. مازلت عندنا deux matchs مهمين برشا بال qualification. Il faut être concentré jusqu'au bout وديما كيك concentration تبدا ماتش من بعد مقابله من بعد مقابله ان شاء الله. صحيح بداية ممتازة الحمد لله، ظهر لي قمنا بالواجب اليوم، انتصرنا لكن مازال صعيب جاي. منتخب مغربي منتخب قوي عنده معناتها فريات كبيرة برشا. نحن عملنا على اللحمة نتاع ال groupe، عملنا على ال solidarité اللي موجودة بيناتنا، que ce soit معناتها offensivement ولا défensivement، الناس كل وقفت مليح، الناس كل لعبت بقلب واحد الحمد لله. ان شاء الله نكملوا كي على المنوال هذايا، وان شاء الله نكملوا بال rage de vaincre هذه باش لازم نوصلوا بعيد في الكان هذه ان شاء الله. بقية المشوار مجدي؟ بقية المشوار صعيب صحيح، عملنا résultat positif لكن مازالوا deux matchs صعاب باش نجموا نترشحوا بهم للدور الثاني. ان شاء الله نكملوا بال lancée هذه بقدرة ربي، ما يوقفنا حتى حد ان شاء الله، ربي معنا ان شاء الله. شنو تقول للشارع الرياضي اللي تبعكم اليوم؟ نقول ان شاء الله نكملوا بالقليب هذايا، وان شاء الله نفرحوكم ونوروكم هنا في الجابون، وان شاء الله راي تونس ديما عالية ان شاء الله. الحمد لله عرفنا كيفاش نجاريو ال pression نتاعو، عرفنا كيفاش نجاريو les moments difficiles، والحمد لله ماتشوات هذوما les derbys معناها يتربحوا ما يتلعبوش. الحمد لله كنا حاضرين sur tous les plans، كهو هذاك اللي عمل différence. بداية ممتازة للمنتخب التونسي في الكان هذيه، مؤشرات طيبة بصراحة. والله صحيح مؤشرات طيبة، يظهر لي معناها انتصار نتاع اليوم باش يحل الثنية لبرشا حاجات، لكن ما يلزمناش نغلطوا نحطوا ساقنا في القاع، مازلنا ما عملنا حتى شيء، مازالوا زوج ماتشات اخرين لازم نعرفوا كيفاش نجيريهم وبعد نبداو نشوفوا معناها بال tour بال tour. وقت اللي ذاعت كورتك على القائمة هذيك شنو حسيت زو؟ والله تشويت من الاول، لكن بعد الماتش الحمد لله مرتاح توا كي معناها ما بخلت حتى قطرة معناها على اصحابي والكل عاونا بعضنا، وكي جبنا 3 points ذوما يظهر لي احسن حاجة بالنسبة لي انا.